السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في درس جديد دائما مع دروس الموديل ديال لي زوبيراسيون كورونت. في هذه الحصة غادي نتطرقوا إن شاء الله لي ريديكسيون سيغ فاكتور. بطبيعة الحال الحصة الماضية كنا تطرقنا على لي ريديكسيون كوميرسيال واحد النوع ديال الريديكسيون سيغ لو بوا، وهاد المرة ان شاء الله غادي نطرقو لا ريديكسيون فينونسي. دونك التذكير التعريف ديال لي ريديكسيون سيغ فاكتور سو سون دي مونطو كي سانسير دون لا فاكتور élimine le montant de cet dernier. On relève les réductions sur le poids et réduction sur le prix. La réduction sur le prix كما قلنا كاين جوج تاع الانواع. on distingue les réductions à caractère commercial et celles à caractère financier. donc les réductions financières التعريف ديالها هو ce sont des réductions accordées à un client pour des circonstances liées au paiement. C'est une bonification accordée au client pour paiement anticipé, règlement avant l'échéance. Il s'agit de l'escompte de règlement. Donc l'escompte de règlement هو une réduction financière، وكما يتبين لنا هو في التعريف هو كما نقولوا بونيس كيتعطى للكليان اللي كيخلص افون لي شيل قبل ما يكمل الوقت ديال الخلاص. فينونسي دونك لو تريتمون كونطابل، ريغل كونطابل. بطبيعة الحال من بين لي ريغل كونطابل اللي كنا الحصة الفارطة كنا شفنا ان ريغل، وهذه ان اوتر ريغل في لا كونطابيليتي. donc contrairement aux réductions commerciales, les réductions financières sont calculées dans la facture et enregistrées au journal dans les comptes. 83 escompte obtenu chez le client، 63 escompte accordé chez le fournisseur. donc كما قلنا في الحصة الماضية لي ريديكسيون كوميرسيال كتكون في لا فاكتور، ولكن ما كتروجي في لو جورنال ابار لو نيت ابي. لي كونت سويفونت كما قلنا 83 chez le client escompte obtenu، 83 escompte accordé chez le fournisseur. دونك غادي نطرقوا لواحد الاكزومبل هو اللي غادي يزيد يوضح بشكل كبير هادشي اللي قلنا. بطبيعة الحال لي زيكزومبل ضروريين وهما اللي كيوضحوا. le 10/2/2006 la facture numéro M6 adressée par Hôtel Maroc à son client tour et frissage comporte les éléments suivants: brut 10 000, rabais 2%. Le 15 de facture numéro M17 adressé au même client comporte les conditions suivantes: brut 15 000, remise 5%, escompte 2%. donc la question هو passer les écritures. donc الكوريجي ديال ليكزيرسيس غادي يكون هذا الشكل التالي. بطبيعة الحال غادي نستعملو دي طابلو للتوضيح. بالنسبة للا فاكتور ديال فورنيسور غادي تكون على الشكل التالي. اوتيل بطبيعة الحال هنا لي فاكتور راني قسمتها على جوج ديال لو جور ديال لو 10/2 و لو جور ديال لو 15/2. دونك لو 10/2 كان لو بريت هو
10,000 درهم. كانت فيها ان رابي دو بورسون. دونك 2% بالنسبة ل 10,000 درهم هي 200. دونك في لا فاكتور كما كتلاحظوا لو بريت 10,000 رابي 2% هي 200. نيت ابايي فينانسي هو 9800. في لو جور ديال لو 15 دو لونيت كوميرسيال بالنسبة لو 15 دو لوتر اوبيراسيون كانت فيها لو بريت لونيت كوميرسيال ديالها هو 15000 درهم. كان فيها ان روميز ب 5% اللي هي 5% من بالنسبة ل 15000 اللي هي 750 درهم. نيت ابايي هو 4250 درهم. كنزيدو نحيدو منها ليسكونت 2% اللي هو 2% من المونطو ديال 14250 اللي كتعطينا 285. دونك نقصوها من 14250 تعطينا لو نيت ابايي فينانسي 13965. دونك لو كليون غادي من المونطو ديال 15000 درهم غادي مخلص غير 13965 درهم من بعد الاقتطاعات اللي دارها له الفورنيسور ديال ان روميز وديال اسكونت ب 2%. دونك ننتقلوا للفورنيسور لا سوسيتي ديال اوتيل ماروك. بطبيعه الحال كما كتشوفوا هنايا لو جورنال قسمناه ل دو جور لي زوبيراسيون اللي كانت في لو 10 و لي زوبيراسيون اللي كانت في لو 15. دونك في لو 10 غادي نديبيتيو لو كونت ديال الكليون 34/21 9800 درهم ونكريديتيو لو كونت ديال فونت دو مارشانديز 71/11 9800. دونك كما كتلاحظوا في لوبيراسيون الاولى اللي كانت في لو 10/2 كان فيها ان دونك هاد ليكزومبل كيجمع تقريبا اللي قريناه في الحصه الماضيه ديال لي ريديكسيون كوميرسيال والحصه اللي رحنا فيها ديال لي سكونت فينانسي. دونك كما كتلاحظوا لو 10/2 لوبيراسيون كانت فيها ان ريديكسيون كوميرسيال في لا فاكتير. بينا كما كتلاحظوا غادي نرجع اريال في لا فاكتير كنا درنا لا كالكيل ديال رابي 2%، ولكن في لا كونتابيليتي في لو جورنال ما بيناهاش، ما كتبانش. وهذه كما تذكير هذه تذكير ديال القاعده الاولى اللي شفناها. دونك وكنديرو سولمون لو نيت ابي اللي كيكون في لا ديغنيير في لا فاكتور اللي هو 9800 بلا ما نبينو لو رابع. دونك في لوبيراسيون ديال لو 15/2 غادي يكون الجورنال على الشكل التالي. بالنسبه لو دي بي غادي نديبيتيو لو كليان 34/21 بلو مونطو ديال 13965. نديبيتيو لو كونت ديال اسكونت اكوردي لو كونت لو نيميرو 6386 بلو مونطو 285. ونكريديتيو فونت دو مارشانديز بالتوتال ديالهم اللي هو 14250. وكما تلاحظوا نرجعوا عاوتاني لا فاكتير باش نبينوا هذه المونطو اللي جبناها. بالنسبه للكليون غادي الكليون توجور كيخلص المونطو التالي اللي في لا فاكتير هو اللي كيخلصو الكليون. دونك لو نيت ابايي فينانسي هو 13965. داكشي علاش درناه لو كليون. اسكونت اكوردي كيكون في الجهه ديال الكريدي، الجهه ديال لو دي بي، لانه بالنسبه للشركه سيتان دي بي. وبطبيعه الحال كنكريديتيو فونت دو مارشانديز
بالنسبة للفورنيسور كما هو معروف، غادي نكريديتيو لا فونت دو مارشانديز بالتوتال اللي هو 14000، اللي هو 14250. التوتال ديال لي زيليمون اللي كاين في الدي بي. كما كنعرفوا لي زيليمون اللي كاين في الدي بي التوتال ديالها كيكون مساوي لي زيليمون التوتال ديال لي زيليمون اللي كاين في الكريدي. دونك 13965 زائد 285 تساوي 14250. دونك شي لا سوسيتي تور افريساج كليان اللي كتعتبر سي ان كليان. لوبيراسيون ديال لو 10 2 اللي هي الجورنال ديالها غادي يكون على الشكل التالي: اشا دو مارشانديز الجهه ديال الدي بي بلو كونت 6111 بلو مونطو 9800، والجهه ديال الكريدي فورنيسور 4411 بالمونطو ديال 9800. هذه بالنسبه لوبيراسيون ديال لو 10 2. بالنسبه لوبيراسيون ديال لو 15 2 غادي تكون عندنا بالنسبه لو دي بي اشا دو مارشانديز بالمونطو ديال 14250، وبالنسبه للكريدي غادي يكون عندنا جوج تاع لي كونت اللي هما فورنيسول 4411 و اسكونت اوبتوني. دونك هو الاسكونت كيبان في الجورنال وكيبان في لا فاكتور بالعكس، لحقاش هو سي ان ريديكسيون فينونسي عكس لي ريديكسيون كوميرسيال اللي ما كتبانش في الجورنال وكتبان وكيكون عندها لا كالكيل في لا فاكتور. دونك كان كريديتي جوج تاع لي كونت فورنيسور و اسكونت اوبتوني بلو كونت بنيميرو 7386 وبلو مونطو ديال 285. دونك التوتال ديال 285 زائد 13965 تساوي 14250. اعزائي المشاهدين، ما تنساوش تدعمونا بلايك، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وتخليو لنا كومونتير، والى الحصه القادمه ان شاء الله.